السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة مع الصحة؟ بخير. نتمنى من هذا الفيديو يلقاكم على تمام الصحة والعافية يا ربي. يوم جديد ونهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. نتمنى منكم الدعم، واحد ال partage وتعليقات زوينين بحالكم. انا خصكم كنبارطاجي معكم داكشي بسيط بصراحه، الله ما كنشقاش عليه. نتمنى من الله ليا وليكم التوفيق. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم، كانت كلمات ليها وحده الصراحه، فاش هضرت قلت لهم، جبت كنت كنصور فيديو وكنت كندير في القلايه الهوائية كندير فيها القليه، ايوا وقالت لي خديجة كيفاش كديري فيها القليه؟ كندير فيها القليه، كندير فيها اي حاجة، اي حاجة غنديرها في الكوشة كنديرها في القلايه الهوائية، يعني ماشي شي حاجة بحال الكوشة نظام نتاع الفران. وكاين ناس اللي قالوا لي خديجة علاش ما بقاتش كتهضري بالليبيه؟ هي لا ارادي كتطلع، يعني ماشي شي حاجة كتكون مخطله. انا هي كنحط الكاميرا واطلق يا فمي وقول داكشي اللي جا كنقولو، والله ما كندرس. المهم اخوتي كندير كاوكاو او الكاكاويه في القلايه الهوائية، وكندير اي حاجة راه لكم اي حاجة كندير فيها وكتجيني زوينة. الا بطاطا مقلية انا ولفتها بالزيت الصراحة، كتجيني هي مزيانه، لكن انا ما مشاتش معايا صافي. ما كلشي كديروا تشوي الفلفله، تشوي الدنجال، صحية بزاف. لكن فاش غندير الريجيم ان شاء الله هذاك العام عاد نبقى تعجبني بطاطا القلايه، خاصك تزيدي فيها الزيت بزاف وهي هذيك بحال كتقليها. اخوتي الريجيم باقي ما استحالش الله نبداو. وانا كندير قوقاو، ها هو هنا تا ندور كاميرا شوفوا كيجي على مزيانات بحال كيديروا اللي كيبيعوا شو اسمه مشاوري كلاي، كناخذ من عنده الزريعه. فاش مشيت للمغرب تبدلات عليا بزاف د الحوايج. مشيت عند الكلاي اللي عندنا في الشارع سميتو عبد العظيم، لا سميتو عبد الرحمن. قلت له خويا عبد الرحمن عطيني 10 ريال الزريعه، قال لي خديجة قال لي 10 ريال ما تجيب لك حتى حبه قال لي اضربي بجدرها من فوق الا بغيتي تشبعي. ماشي داك الشبع الصراحة. المغرب زين لكن الغلا صراحة، الغلا والشياط والنياط والله كنتكرها. شبعت من الفايه البنات، قولي واش كنت كندير فيها، لكن والله العظيم كنت كنتشهاها. لكن دابا فاش شفتها في الفيسبوك الطريقة ديالها كيفاش كيديروها ما بقاتش عجبتني كنت قلنا لهم واش كناكل فيها الطحين، انا صحابني فيها الكريم وهي فيها الطحين. ايوا خوتي نقلب لكم الكاميرا ولا تنبغي ندير، خليني نهضر معاكم، تنبغي ندير شفتوا اذهبي تحمري. ايوا خوتي كي دايرين؟ لاباس، الله يرحمكم الوالدين الناس اللي كيتبعوني والله العظيم كنلقى الناس كيدخلوا عندي جداد في الفيديوهات القدام وكيدخلوا عندي القناة وكنرد على اي واحد، انا اي تعليق كنرد عليه كنقول لهم مرحبا بكم وشكرا وبارك الله فيكم، كتعاونوني بصح بجديات، حتى بالتعليق ديالكم كيعجبني. كنقول لكم شكرا الناس اللي دخلوا عندي جداد، كنقول لكم شكرا بارك الله فيكم. وخصكم مغربية مقيمة في ليبيا قبلوا عليا باش معط الله. ها كتشوفوا كمارتي ما كنتش كندير نقلب لكم. هاي مشكلة انا ابدكم، انا كنت جالسة في كرسيه مورايا قاعد، وهذه اش كيقول ليها هذه راه عندي الثانية، عندي الاولى اللي هذيك اللي كتشعل الضو، هذه ما كتشعلش الضو، وعكست نركبها اكبر معكازه بخيل على وجه الكره الارضية. كوتي نقلب لكم الكاميرا خوتي، قصي على الهضرة. يا سلام يا سلام، الله على او العربية. فاش كنبغي ندير القليه راه كنحيد الشبكة، لحقاش فيها واحد الشبكة هنايا. دابا ندور لكم وتشوفوا. فاش كتكون شي حاجة اللي رقيقه، هذاك بحال الجنجلان، الجنجلان كنحيد ليه الشبكه، فيها الشبكة وفيها. دابا نوريكم باش تفهموا عليا اللي بركة متفليه. قلت لك ليك بلا قياس. الله يرحم والديكم خوتي، انا غنصبروا عليا غير واحد شوية. دابا الا دورت لكم الكاميرا ما غاديش تشوفوني انايا. صافي نقول لكم السلام عليكم. وراه واحد الفيديو مور هذا كانت وحده ثاني قالت لي خديجة، راكم عارفين التليفون مور الفيديو، خديجة علاش مخلي داك التمر كتزطموا عليه حرام؟ مشينا شطبناه وعاود صورت لكم. غيجيكم مور هذا نتاع الجنان، راه التمر كيطيح تبارك الله بزاف، يعني خاص اللي يطلع الفوق يحيدو من تم. انا ولادي ما كياكلوش ليا التمر، انا ما كناكلوش التمر، كنقول لهم روحوا تعالى خذوا، يعني كيجلس كيضيع. واخا شطبو دابا ساعة ما كانا شوية تلقاه كيطيح. وداك الشجر طاح لي على ال pare-brise تاع الطوموبيل، هرسولي، يعني معاناة الصراحه. كنقلب على ايجار، ما مشاش معايا الحوش الارضي انا. المهم ومن بعد هذا الفيديو هذا، هاد من بعد انا غتشوفوا واحد المحل شاركته معكم كيبيع داكشي النحاس، شي حاجة فظيعة واعر، المعلات تاع ليبيا. المهم غنصور لكم دابا. عرفتي شنو البنات غادي ندير ليه؟ نقلب لكم باش ندير ليه. انا كيعجبني مالح، غندير ليه الملحة وانتم معايا. صورات لي اخوتي اللقطة، درت فيه المية ما قدرتش نزيد اكثر، ها هو كيبان لكم شفتوا، ها هي راه كندير فيها كلشي اخوتي. تعالي هنا شدي ريتاج، شدي من هنا، ايوا ديري هكا، بعدي هزي فوق، نديرو شوية الملحة، هايدي نملحوش بزاف. شفتوا الماء كي كيتوتر، درت الماء بزاف، نشوف ما يديرش، غردوه هانتوما كيطيب فيها. لا في الدير ديالي صاحبتي، هذا كله منزل منا. ها انتم اخوتي ريتاج كتصورني. طاب اختي، طاب طاب طاب. ها انتم، ها اختي لا تحمسيش بزاف ريتاج. كاوكاو ولا ماشي كاوكاو؟ كاوكاو. عطاني الله الصحة. ها انتم اخوتي كيجي لا مزينات. والمهم اخوتي نتوما شوفوا الفيديو وما تنساوناش ب les likes ديالكم، الله يرحمكم الوالدين وجزاكم الله خيرا. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. مع السلامة، bye bye. اختي بالنسبة للناس اللي قالوا لي خديجة جمعت التمر اللي راه كيضيع حرام، راه كنجمعو لكن كيعاود يطيح. انت شفتوا البارح كان كثر من هكا، دابا يلا اقل من ساعة باش شطبناه. شوفوا تبارك الله هكا يطيح، خاصو يتحيد من الاساس من الفوق، كاين الفوق شكون غيطلع له. تبارك الله الطير. هانت شفتي البارح كان عامر هاد الجهة. اي والله يرزق الجميع. وهنا اختي اضطريت باش نسجل الصوت عني، على خاطر عندي الصوت كيتسمع ما عرفتش كيفاش ندير نحيه. المهم هذا هو المحل اللي قلت لكم مشيت له الصباح، درت عليه دوره. الحق ديما نحب نمشي للمحل هذا، كنت يعجبني نلف ندير فيه دوره، يعني فيه حاجات حلوة الحق يا ربي. ومعظم البناوات اللي نعرفهم يمشيو لهني، عنده حاجات راقية ما شاء الله. جا في طريق بن موسى، عنده الفضة وعنده النحاس، هذا كله هندي. الجهة الثانية مش هني، ماشي هنايا الجهة الثانية. هادو ثلاثة ديال نتاع المزهريات زوينين، وهذا الطاقم كله نتاع سيليستين راه فوسكتي شوية تعالي ورايا. وهادو حتى هما باه تعالي، راه ما كيكحاش بصفة نهائية. هذا راه هندي ماشي مغربي. هذا الشلال، حنا كنقولوا في المغرب الشلال، هذا ماشي مغربي. كيبان حنا عندنا داك البراد في المغرب تنقولوا مغربي، لكن هذا راه من الهند. شوفوا الشمعة عندنا عرفتي في نويز زوين بزاف. شوفوا الشمعة هذا فيه اشكال، فيه يعني مقاسات، كاين متوسط وكاين طويل وكاين صغير. وهذوك راه غادي تا هما شمعة هذا فضي. وهذا الذهبي، فيه الذهبي وفيه الفضي. ها الجهة اللي كتعجبني تاع البرارد، كيحمقوني هاد البرارد. ها هما كنقولوا حنا مغربي، راه هذا جاي من الهند. وشوفوا الطبوق هذا مغاربه، هذا قال لي مغربي، لكن الطبوق هذاك البرارد سولتهم قال لي من الهند، ما جايب حتى حاجة من المغرب. لكن ما كيكحالوش البنات. عندي واحدة صاحبتي خدات منهم قبل رمضان هذا البرارد، باقي لها يا سلام. انا جبت معايا الطبوقه من المغرب في ساعة ولا فيهم كحالو ليا. والشمع هذا شوفوا تبارك الله المحل زوين. المهم اضطريت اخوتي نسجل كي قلت لكم عندي صوت، ان شاء الله ما يجيش مسموع بزاف نتاع المراة. وخليتكم على خير والسلام عليكم. شوفوا نتارد ما شاء الله. يلا خليتكم على خير.